لا يختلف اثنان على نقاوة هذا الصوت وقوته، فاسمعوا إذن نقيضه. إذا كنتم من المدخنين وشعرتم بأن أصواتكم بدأت تتغير، لا تترددوا في الخضوع لفحص طبي قد يكشف الإصابة بواحد من أمراض الحنجرة المرتبطة بالتدخين. هذا الفحص أجري مجانا في مستوصف في بلدة أبلح البقاعية خلال حملة للوقاية والكشف المبكر عن أمراض الحنجرة المرتبطة بالتدخين. الحملة يديرها رئيس قسم أمراض الأذن والأنف والحنجرة في مستشفى أوتيل ديو بالتنسيق مع شركة سانوفي تحت عنوان لنتكلم بصوت أعلى وأوضح من دون تدخين. هيدا الموجه أكثر شيء للمدخنين، إن كان بيدخنوا السيجارة أو الأرجيلة. في ناس بيفكروا إنه الأرجيلة منا كتير مضرة لأن في المي وفي فلتر، بس هيدا الشيء مش مزبوط. وكانوا عم يحكوا الأطباء إنه 92% من هالأمراض اللي ناتجة عن الحنجرة معقول تشفى إذا لقطناها بأولها. لما بيتغير الصوت بأغلب الحالات صار في مشاكل عضوية بالحنجرة تحتاج لتطرق طبي. الأحبال الصوتية بعدد 2، ولما بتكون سليمة بتكون بيضة ناصعة البياض، بتفتح للتنفس وبنشوف هون القصبة الهوائية، وبتسكر للإيداء الصوتي. لما بيصير في أمراض متكاثرة مثل هون مثلا تدخين مزمن، في تضخم للأوتار الصوتية، فإذا أصبح الصوت رح يكون خشن ومخشبر وإيداؤه سيء. في تضخم مع التشاط بيض، هالشي بيعني الأرجح يا في بداية تحول لمرض خبيث يا حصل تحول لمرض خبيث. هذا فيزيولوجيا، لكن الصوت أيضا قد يكون في غالبية الأحيان مرآة تعكس شخصية المتكلم، مرآة لابد من الاستفادة منها لإشباع الفضول في التعرف إلى بعض السياسيين. مثلا رئيس مئاتي اليوم بيحكي بهدوء، بصوت عميق، بصوت مقنع ومطمئن، بينما مثلا رئيس الوزراء السابق كان عنده صوت منقنق أكثر. فإذا ولو يمكن محتوى اللي عم بيقوله مقنع ومزبوط، كان قدرته لحتى يوصل هالرسالة أضعف. للصوت إذن أدوار مختلفة، فلا بد من عدم الاستهتار به وأخذه على محمل الجد صحيا واجتماعيا.